تعال تعال، ابوك صار له ساعة يدور عليك، قالب الدنيا والله العظيم. وينه بعد؟ ها شوفه وينه، روح سلم عليه، ما سلمت عليه. الله يجزاك خير. صدق مرة اعطيت قطوه كذي اكل. ايه. اعطيها سمك هني بالمطعم. ايه. لما رحت بحاسب ولا قال القطوه حاسبت. كان ما بقى طير بالكويت ما زق عليك. ما بقى طير بالكويت ما زق على السيارة هذه كلها. الظاهر عليها مسابقة، اللي يزق اكثر ياخذ السيارة. ويطق اشارة لف يسار على طول. دعمني. انا اللي دعمه؟ لا خالتي. ليش يبا 14 دينار؟ ليش صاير علينا؟ شنو هذا؟ ايش دعوه؟ ها بابا كنت 14 دينار شايلهم كذي، شنو؟ تاجر سلاح انا شايل 14 دينار، ما لي 14 دينار كاش. دعوه 14 دينار. لا شكلي بصب لها عادي حجي، شنو الترا 14 دينار؟ منو؟ الو. انا فراغ. هاك هاك 14 دينار 24. لا اله الا الله. يلا شنو هذا؟ السرير ليش مغتر؟ جماعة طبعا السيارة قاعد تنزل جالكسي. يلا بس عطنا بانكيك واحط لك جالكسي، اقعد. ايوه انا ابي اشوف هذا اللي يعبد الشمس، خليني يعبد الشمس دقيقتين، اذا ما صلى ويانا العصر انا ما افهم شيء. انت حاط حنة. يا جماعة شوفوا حياتكم، بسكم دلع، حرمة حرمة شنو؟ وين الحر؟ تحبون تفلسف اقسم بالله العظيم. شوفوا الحياة شغلات يا جماعة، لا تقولين مالديف والله. شوف هوب هوب هوب، wow amazing amazing، شوفوا الشمس. ايش الطفولة يا جماعة، والله ايش الطفولة اقسم بالله العظيم. تقربت تقربت تقربت. هذه لعبتي من انا صغير. حول ولا قوة إلا بالله. ليش يا حمار؟ ليش ليش ليش؟ مرة ثانية لا تنحاش مني. صادت من صيادة الفيران الخبل. زين كذي الحين زين صرت بيتزا كأنك عالق بموزاريلا. انا بالله ليش بنام فوقي شي بيحققون معاي؟ تخيل اقوم، لا صدق شلون راح انام؟ يعني تخيل اقوم اللمبة هني بتطقني. ليش والله حاطين كتكوت؟ حاطين لمبة فوق راسي؟ لا فيلم. يعني okay ما عليه يلا. ما كذي ما نايم شيشة من اطفال الخده جانا. شلون راح انام؟ بحط راسي هني ابو هناك عادي؟ عادي صح؟ عادي اي صح عادي. بس اخاف يطلع الغمص بين ريولي. جماعة يمكن يومين مو نايمين والله. وين مكان تمثال الحرية؟ في امريكا. اي ولاية؟ الحين اطلع ادق عليهم شيء. واشنطن. لا. نيويورك. انت قاعد تحجز؟ ايوه. شنو؟ غششته؟ والله ما سويت ولا شيء وربي، ليش بغشش؟ ابي افوز. صح. وقبل الفطور كان بواشنطن. okay. الظاهر معزوم. okay. خلصنا ضحك؟ okay. شنو يعني سايتولوجيا؟ ما ادري والله كيفكم اللي تطلبونه. وجبات هذه؟ تبي تختفي. الحمد لله خلص وقتي، مع السلامة. من اللي فاز؟ اشوف ما يهمني اصلا، يلا bye. ابو فواز. ما تبي تحضر التكريم الظاهر. جوائز. ايه ما يصير تحكم مع اي واحد يجي يا اخي، يعني اي واحد يصفط عندكم. دقيقة حسين، اي واحد يصفط عندكم اركبوا تركبون. ما يصير، غلط. زين تخيل. حتى لو مدرسك. احترام غير انك تركب معه. قول له ود بيجوني اهلي، بيجون اخواني، غلط. بيخطبني بكره بيداوم. يقول يجي عشان بصمته. يقول شلون الالمان يعمرون؟ شلون ما يعمرون؟ شلون ما يعمرون حجي؟ طالع الجو، طالع، شوف تفضل، شرط عمرهم 110، شوف شلون مجعدين، بس حياة حلوة، حياة حلوة حجي. انا عمري 38 فيني disc، هذه شوف لا وياي من صعدة بعد. انا علمه. منو؟ انا علمه. تعلم منو انت؟ الشيطان واللي متعمد. والله. يطفي تلفوني عشان ما اشوف الساعة كم والتاريخ. انا علمه صار كم يوم يحط دوبه بدوبي، بس انا اعرف شلون اضبطه. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. علم شهادتك. بلد ما عندنا الا شهادة واحدة، اشهد ان لا اله الا الله. هذه شهادتنا، والله العظيم هذه شهادتنا. شنو تسألنا شهادة ما شهادة؟ شنو شهادتنا؟ شهادتك علومها. شنو غلط؟ انا اسال شهادتك علومها. أشهد أن لا اله الا الله. شهادتك علومها. فواز شنو؟ شنو؟ شنو شهادتك؟ يلا ها بكيوارت اللي يذبح. يعني الكيماوي. ترى طبح الميل. طبعا الكيل. في بازوره. في شنو؟ بازوره. بازوره شنو؟ هذا جاكوزي. طاقة السيئات كلها تطلع. طاقتي شنو؟ السيئات. ها؟ غير مشاعري. مش- هي طاولة اجتماعات. لا هذه طاولة طعام، مو طاولة اجتماعات. يلا اقول لك نقص عقله. نقص اكسجين. شنو؟ طالت تمشطت. شنو طاولة اجتماعات؟ وزنك كم كان؟ والله ما ادري. قبل رمضان؟ ما اذكر، بس ثلاث ارقام. طن. لحظة، الحين بندوس على الميزان ونشوف. طبعا هذا الميزان موجود في بوتيكي، لازم دعاية. يلا. شوف ريلك كنا قطوة. يلا واحد. واحد، لا قول وزن كم كان. لحظة، قول وزن كم كان. انا اقول وزن، انا اقول 160. يلا واحد اثنين 160 ريلك بروح 60. ثلاث. اوف اختار العداد. اوف حمود كم اوف. لحظة 1000 طلع 1000 طن. دقيقة ارجع. اوف لا حمود شوف. مكتوب قلة. وش عاصمة الكويت؟ عاصمة الكويت بسرعة بسرعة. فنيوز. تسوق، انت راح تسوق. احمد. عاصمة الكويت ويش؟ لا تستهبل. الفنيوز انا اشوف الناس يجونها الفنيوز. عاصمة الكويت احمد. راقد راقد.